الصباح، التوكل على الله. أهلا بكم إخوتي في الله، أهلا بكم أينما كنتم وأينما تواجدتم. كنتمنى باش تكونوا بخير وعلى خير وبأحسن الأحوال إن شاء الله، وربنا يسعد الأوقات ديالكم جميعا إن شاء الله. مرحبا بكم وألف ألف مرحبا في قناة عالم مينا. كنتمنى باش يلقاكم هذا الفيديو إن شاء الله وأنتم بأسعد الأوقات في يوم جديد فيديو جديد إن شاء الله للمحتوى ديالو على هاد المعجنات الإيطالية، وهي أكلة إيطالية محضة محضة 100%. المكرونة على الطريقة الإيطالية، تحضير وكيفية التحضير والمقادير مع هذا بالصلصة الكريم البيضاء وفواكه البحر. مذاق رائع رائع فيرامنتي ولذيذ جدا. فهنا الطريقة اللي كيحضروا بها وكيوجدوها بها فوق الأطباق، فهكا على هذا الشكل. حبيت نشاركها معكم باش تعرفوا كيفاش كيكونوا هاد لي طياتيلي، وهما كذلك بحال لي سباكيتي، فهما الشكل اللي على شرائح طويلة وإلا أنهما عراض شيئا ما. وكذلك حبيت نشارك معكم كيفاش يمكن تاخديها مني تكوني كده خلال الأكل، فكتكون على هذا الشكل ساهلة، كدوريها هكا وكتصاحبيها بداكشي اللي هي عليه. اللي ما كيعرفوش بحال الوليدات الصغار او اللي يلاه كيتعلم، فمن الاحسن هكا بالملعقه وكتبقاي تدوري على هذا الشكل باش كتولي لقمه كتجيك ساهله في الاخذ ديالها. كنتمنى باش ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، خليكم معايا الى الاخر باش تعرفوا الطريقه والتحضير ان شاء الله. اما بالنسبه للمقادير فهي حسب الاشخاص وحسب الاستطاعه. فهنا كتشوفوا انا يلا عامله غير قليل من الكروفيت اللي كان بقى ليا من رمضان ان شاء الله، وكان في المجمد فما بغيتش نخليه بزاف. وهكا حبيت نديرو اليوم. اما هذا فانا شريته وهو غير نصف كيلو، نصف كيلو ما غاليش بزاف، فهو هنا 3 اورو ديال المحار او بوزروق او لي كوتسي كيتسموا بالايطاليه، كيتسموا لي كوتسي. وانا وريتكم بانني راه غسلتهم بهذيك الشتاء، وانا مني شريتهم وانا كنجي كل 20 دقيقه كنخلي فيهم الملح وكنعاود نغسلهم وكنعاود ندير الملح مره اخرى وكنعاود نغسلهم، لانهم خلالها كياخذوا الملح وكيطلقوا داكشي اللي فيهم. وفي الاخير غسلتهم بهذيك الشتاء. الان مريت باش سلقتهم، عملت عليهم ورق الغار والثوم في كل آنية حتى تسلقوا بدون غير ورق الغار والثوم بدون ملح، لانهم هما انتم عارفين. وهكذا تسلقوا في الاخير كانوا على هذا الشكل. الان نمر الى المقادير ديال فهنا كان عندي 400 غرام ديال لي طياتيلي اللي هي هذه الشكل من المعجنات. عندي نصف كيلو من المحار، بصلتان والقزبر والبقدونس الثوم. وهنا كانت عندي اللي غادي نعمل بها، هذه هي فواكه البحر، كتكون متشكله على هذا الشكل، فهي كالامار وجمبريتي اللي صغار يعني لي كروفيت، وهذا كذلك محار صغار، فكتكون مشكله على هذا الشكل، والاطراف من السمك الابيض. هنا لي كروفيت اللي كنت سلقت. اما في التوابل فعندنا غير اسكينجبير والفلفل الاسود وشيئا من الشطه، شيئا من ورق الغار كذلك وورق الحبق يعني البازيليك اللي هو كاين هنايا، راه هو في الخلف، الزيت والكريمه اللي غادي تصاحبها اللي هي اللي غادي تعمل لنا الصلصه البيضاء ان شاء الله. وهو نوع من الكريم اللي ما عندوش فيستعمل غير الحليب، وهي كريمه كتباع خاصه بالطهي. فكاينه الكريمه اللي كتمونطا يعني كتضرب حتى تولي كريم شونتي، وكاينه هذه الكريمه اللي خاصه بالطبخ. اول شيء خديت الماء اللي غادي تمشي فيه المعجنات الطياتيلي وعملت فيه شيئا من الملح، وامر الان الى الآنية اللي غادي تمشي فيها فواكه البحر والصلصة البيضاء إن شاء الله. فملعقتين من الزيت، وهنا كان الزيت الزيتون الطبيعي، وغادي نشحر فيه البصل. هنا البصل كانت عندي واحدة حمراء وواحدة بيضاء، فاضطريت أنني نمزج بينهم وجاء هذا اللون. وإلا أنني أفضل البصل الأحمر لأنه ذا منافع كتير كتير
جيدة للصحة وقيمة غذائية. وبالماء غادي يدبال شوية وينزل، اللي بقيت كنقلي فيه على هذا الشكل وكنحرك. فخليته واضفت الان فواكه البحر اللي هي كانت مجمدة، وهي كتباع على هذا الشكل. فهي متنوعة، فيها الكثير من انواع الاسماك، فواكه البحر، نعم، ماشي الاسماك، وطرف من الاسماك كذلك. الان الثوم، اضفت عليها الثوم وغادي نخليها تبقى تشحر فيما بينها، والكزبرة والبقدونس دائما مزيج بينهم وقطعتهم. الآن الشطة اللي هي الهريسة. أما التوابل فكاين غير الفلفل الأسود والزنجبيل وشيئا من قليل من الملح. فنظرا لأنهم هما راهم مالحين، وخا أنني سلقتهم دون ملح كذلك، ففي الأخير غادي يكونوا هكاك متوازنين في الملح. غادي نخليهم هكا يتجانسوا فيما بينهم وياخدوا التوابل، نكهة التوابل ومن بعد غادي نضيف عليهم ورقة الغار وورقة البازيليك، يعني الحبق. نعم، هنا الحبق لأنه عندي طري، كنت يلا عاد شاريه، هو ورق الغار. وغادي نتركهم حتى يبداو يطلقوا واحد الماء اللي عندهم، وعاد غادي ينشفوا. فهنا غادي تشوفوهم بانهم بداو دبلوا طلقوا داك الماء اللي خصني نخليه ينشف كذلك. فما كياخدوش بزاف. شفتوا بان الماء مازال ما غلاش، وهما راه ديجا طابوا، فما خداوش مني 8 دقائق، ما خداوهاش، لان الماء باش يغلى الان انا اضطريت لان الماء باش يغلي فعملته على نار اللي هي مجهده، وهكذا عملت لي طياتيلي اللي غادي تاخذ منا كذلك حتى هي 8 دقائق. فمكتوب فيها 8 دقائق لانها خاصها تبقى الدنتي كيف كيقولوا الايطاليين ما خاصهاش طيب بزاف بزاف، خاصها تبقى الدنتي دائما. لي بات باش ما كيجيو مزيانين كيبقاو كيخصهم يكونوا الدنتي كيف كيقولوا الايطاليين، يعني تبقى قاصحه شويه، يعني في الاسنان ديالك كتحسي بها ماشي طيبه. هنا غادي نزول ورق الغار على فواكه البحر، وغادي نضيف ان شاء الله لا كريم اللي هي هاد القشده السائله اللي هي على هذا وكتباع، فهي خاصه بالاكل كانها البشاميل، غير البشاميل كتبقى، اما هي فعندها مذاق اخر وخاصه بالاكل فموجوده. واللي ما عندوش يستعمل شيئا من الحليب او البشاميل او الفرماج او اي شيء، او اي نوع من الجبن اللي كيدوب وغادي يدوب ان شاء الله. هنا اضفت الكالامار، يعني الكروفيت اللي كان عندي، وضفت المحار، يعني لي كوتسي بالايطاليه سميتهم لي كوتسي المحار، او بوزروق بالمغربي. فما غنخليهمش يطيبوا بزاف غير باش ياخذوا داك النسبه ديال الكريم. انا الان طفيت عليهم لانهم غادي يعاودوا يطيبوا مني غادي نعمل عليهم لي بات. فالان فواكه البحر او لاصوص الابيض طاب، انما لازم ننتظر بعد دقائق لطياتيلي، وهي اخذت مني غير 8 دقائق. هي الان طابت، انا قلبتها صافي طفيت عليها. غادي نصفيها وغادي نمزج الخليط كله اللي في الآنية. هنايا حركت باش الآن غادي نمزج الخليط كله ان شاء الله، وهي على نار اللي مهيلة وهادية غير باش تجانسوا العناصر وياخد كل تاخد النكهة ديال الآخر. ومزجتها على هذه الطريقة بضع دقائق فوق نار مهيلة وهادية. ها هي هكا على هذا الشكل. والآن لي طياتيلي ديالنا
لي فخوتي دي ماري، يعني فواكه البحر موجودة. كنتمنى باش تنال الاعجاب ديالكم. وهذا هو الكروفيت اللي كنت عملت في الاخير لي جمبريتي. كانت هكا في هذا الشكل. الان طفيت عليها، للان ما بقى لي الا ان نقدمها على طاوله الغداء. ونقول لكم بألف صحة وهنا. جات كتشهي ومنظرها رائع جدا. هذه الأكلات هي اللي كتمشي الآن فاش كيكون الصيف، إلا أنها فهي معتادة في إيطاليا. فهذا بالنسبة لهم غير الطبق الأول، فلو عملوها فغير الطبق الأول، فمازال كي عندهم طبق تاني. فمازال كيعاود كينزلوا الطبق الثاني اللي خاص بالسمك. إنما هي فكاملة متكاملة، ممكن لنا أن تكون عندنا بأنها وجبة يا إما للغداء أو العشاء، فهي كاملة متكاملة. هناك النشويات وهناك البروتين اللي كاين في الأسماك. صاحبتها وكانت مرافقة لها السلطة، دائما كتكون مرافقة لها السلطة أكيد، مع شيئا من الخضر المسلوقة مثل الجزر. والتحلية، عملت هنا تحلية بالفلون دو فانيليا، الفانيلا. وكان تزيين ديالو بحب الملوك، أو كانت على هذا الشكل. كنتمنى باش تنال الاعجاب ديالكم تعملوا لي اللايك ان شاء الله. واللي مازال اول مره كيشوف القناه ديالي يا ريت يشارك ويدعمني، ربي يحفظكم، ويفعل الجرس حتى يصله كل جديد. وكنقول لكم الف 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 شكر لاخوتي اللي معايا دائما. دائما هنايا بغيت نعود ذاك الطريقه اللي كيفاش يمكن، لانها هي عباره على خيوط، فهكا كتعملي باش تكون نقدموها في طبق، كتكون على هذا الشكل. كتهزيها او كتعملي هكا وكتندوروها في نفس، وهكا كتقدميها في الطبق الشخصي للافراد، مع ما هي مصاحب لها، مع مرافق لها. وفاش كتكال فهي خص دائما نهزوها شيئا ما الى الفوق حتى كيبان لك الخيوط ديالها، او من بعد وكتنقصي حسب اللقمه كنقصوا منها. ما نديريش لقمه اللي كبيره. وهكا كتكون هذه هي. الان لا بغيتي تصاحبيها مع داكشي اللي معاها فكتهزي هكا. كانت على داكشي. اما بالنسبه للاطفال الصغار او ففي المطاعم كاين اللي كيعمل ليها حتى هكا، ما بالملعقه يعني كتساعدو. اما بالنسبه للفلون فهو هذا اللي كان على هذا الشكل، جاء لذيذ كذلك جدا جدا. فكان عادي، ما عملت فيه لا دخل لا بنان ولا والو، كان الفلون ديال الفانيليا مع الحليب. وانا كنت وجدته يوما قبل وبقى الليل كله وهو حتى برد على هذا الشكل. فكان هذا هي فيديونا اليوم ومحتوى ديال فيديونا اليوم، اللي كنتمنى باش يكون الاعجاب ديالكم. واللي ما كيعرفش الطياتيلي، وما بقى لي الا ان نودعكم ونقول لكم استودعكم الله.